FM، الكلمة ليك. هو on n'est pas génétiquement programmé باش نكونوا خايبين. معناتها الانسان يتربى، يتربى، وشكون يربيه؟ البيئة الاولانية هي الاولياء نتاعو. وكما قال بكري زميلنا، l'apprentissage indirect، كي تشوف انت سلوك معين تعاودوا، والا كيف يقولوا لنا لا اعمل، ما تعملش، هذاك باهي، هذاك خايب، هذاك معناتها بالتعليم المباشر، معناتها directement ce qu'on doit faire. donc لو كان احنا عنيفين خاطر تربينا في اسره عنيفة وشفنا العنف ونكملوا نمارسوا، معناتها نمارسوا فيه، وما فما حتى حد وقفنا. c'est ça qui est plus important، اللي حتى حد ما وقفنا على ممارسة العنف. حسب اعتقادك. ولا ما سامحني، والطاقة نجم تكون عندنا طاقة كبيره، احنا يظهر صغير عنيف لكن هو عنده طاقة كبيره، هذيك il l'a pas canalisée، ولا احنا ما عاوناهش pour qu'il la canalise في حاجة ايجابيه، رياضة، إبداع، أي إبداع ممكن، الانتماء الجمعية، معناتها بقايع اللي نجم هو يمارس فيها. ساعات حتى الوالدين تلقاهم معناتها كي يشوفوا صغارهم ناشطين برشا تلقاهم يخافوا، يقول لك شبيه ناشط برشا، شبيه يعمل لي في المشاكل. فما des enfants hyperactifs، لا، فما des enfants hyperactifs هذوكم on canalise. فما معناتها مرض l'hyperactivité، هذاك يتعالج بطريقة او باخرى. ثم البو والام اللي ما يفهمش، طول اعطيه ريحه. هو ذيك الطريقة غلطه في التربيه. ساعة الضرب عمره ما يربي، وديما كي نحبوا نربيه صغير لازم نغزر له في عينيه، كما اي انسان كان، كأن كي نحترمك كي نحكي معاك نغزر لك في عينيك، ما نغزرش اللوطه، خاطر نحترمك ونطلب انك باش تحترمني. donc نفس الشيء مع الصغير، je me mets à son niveau، معناتها نهبط المستوى physique. معناتها اي، معناتها هو طوله متر وانا طولي متر و70، ما نجمش نحكي معاه من علو، لازمني نهبط باش عيني تبدا في عيني باش نجموا نحكيو، وكلمات بسيطه. Cap FM، الكلمة ليك.